أنا على السيف حين بخبركم عن الموي هذا حين. من المصطلحات البحرية يقول لك الموي عيت يوم يجيها الرقة تعي، وهو البحر يرغي طالع الموي موي شو مسوي؟ والبياح يزورج حينه، هذا بعد مصطلح. يزورج وين؟ يعني يدبر ويا الموي مرة على راس الموي. عاد البياح شغلتنا الحين مخلف علينا، مستوينا أجدادنا وابوتنا وأهلنا وإحنا تعلمنا بعد. اليوم دلخ، اليوم ليه بيحط ليخه بس شوي المويه هاي يصير بعيد الحين من تثبر المايه، بس يصير بعيد هي شوي هناك. زين هذه ها شوف عيتك اكوه مره ويا الزباد. عندنا وايد سوالف عن البحر واسرار بخبركم ان شاء الله.